الان العدالة والتنمية هو الاول سياسيا، واش انتخابيا غيجي هو الاول ولا لا؟ الله اعلم. حنا غادي نشوفوا دابا المغاربة اللي معقولين شنو بغاو اللي معقول، وغنحاولوا نستافدوا من الكفاءات ديال الاخوان اللي باغيين يشتغلوا معنا، tout simplement بغاو يساهموا بشي حاجة في الا قالوا لنا المغاربة شي حاجة مزيانه معقولة غنتبناوها وندافعوا عليها جهد المستطاع ديال الناس. ما عرفتش، ملي جا لعندي كان باغي، ولكن كتعرف العلاقة ديالنا حنايا مع الحركة الشعبية علاقة زعما وديه جدا، فهمتي؟ فقال لي هو غادي يخرج من عندهم. حنا ما تبعناش مع هذا الشيء، ولكن كإنسان زعما يعني عنده سمعه طيبة، يعني اذا ما بقاش عنده مشكل مرحبا به. واخا دابا صعيب، ولكن غنشوفوا. هذوك يسحب لهم كيقدموا خدمة للدوله.